ضيع وقت الانترنت، راحت عينه وشعره يحك. ضيع وقت الانترنت، راحت عينه وشعره يحك. تك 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 تك، ضيع وقت الانترنت. تك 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 تك، ضيع وقت الانترنت. ضيع وقت الانترنت، راحت عينه وشعره يحك. ضيع وقت الانترنت، راحت عينه وشعره يحك. تك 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 تك، ضيع وقت الانترنت. تك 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 تك، ضيع وقت الانترنت. وين الركعة والسجود؟ سبح ربك كسلانو، جاب الوقت كويد حدود، ولا في الاخرى مقرود. تك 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 تك. هذا يا شباب مثل ما تشوفون حال طلبة كندا. زين، هذه هي اثبات على انهم يا شباب لا دراسة ولا بطيخ. ايام الفاينلات وقاعدين يطالعون يلعبون بالانترنت. الريال بدال الكمبيوتر عنده كمبيوترين، ويقولون هذا حالهم. طبعا حابسين نفسهم بالكمبيوترات لان ما عندهم معاشات، معاشاتهم ما تكفي. زين، شوف شلون عايشين، عايشين بطريقة مساكين، كل شيء يمهم، ساكنين بسرداب متر بمتر، زبالة الريال يمه وشغله يمه وسوالفه كلها يمه. وشوف شلون وين نايم، هذه غرفته منها كمبيوتره ومنها دراسته ومنها شغله. شوف الحين بيته المتواضع، شولته طبعا هذا يطبخ عليها مندي وتلفزيون ابو 56 بوصه. ولو يشوف الحين هذا مطبخ العجيب، شوف هذا كل الكبتات وشغل عدل، ويغسل ملابسه وين انت بمكان غسيل الصحون مثل طشت اهو نص مال نانسي عجرم. زين، وشوف ياكلون بيتزا هات ومضبطين عمرهم. شوف حالهم هني يصلون، هنا سيايدهم، وهذا كل شيء. شو نسوي؟ ما عندنا معاشات، ما عندهم فلوس، ما عندهم فلوس. هذا وزارة التعليم العالي وما ما تفهم. ايه، هذا يشربون شوية بيبسي وشوية ماي. شوف دورهم، شوف ها ينام مخدته جنطته، مسكين ما عنده شيء، وكل هالسوالف فقاره. خلينا نشوف حتى من كثر الاغراض ان الفقر اللي عايشينه امهاتهم يعطون كله اغراض ب 100 فلس من الكويت. خلينا نشوف شنو جايبين معاهم من الكويت. طبعا انا لازم انا راعي الشقة هذه، المعاناة اللي قاعد عني ما قاعد يعطونا فلوس، فاهالينا كل شيء يبون. طالع هذه الجنطه، اخر جنطه كلينكس، ما عندنا فلوس نشتري. من جمعية بيان، من جمعية بيان طبعا، عاشوا يا البيان. زين، مقلمه، شوف الوالدة يعني مو مخليه شيء، نعال، محاميد، ما ادري شغله كذي، احرامات، عبالة رايح الحج مسكينه، بيزا عشان نطبخ. شنو هذا؟ اش وزع اش، هذا هو المصب مالهم، انه شباب يواين هني اذا ما عندهم فلوس يبيعون اش وتسكره او يسكرون ب tape، جايبين tape هم جايبين شغلهم كله. يعني امهاتنا اللي صارفين علينا ولا الوزارة. طالع الوزارة ما عندنا فلوس. طيب شنو هذا؟ انا للحين مو فاهم شنو هذا، يعني الوالدة اعطتني اياه بس انا ما ادري شنو هو بالضبط، يعني مو فاهم. وهذه شنو هم بعد؟ ما شنو، تشكر، ما تشكر. ومشخال، مشخال عشان وبس. هذا باختصار يعني حالنا احنا كطلبه مساكين، والتعليم العالي وما فعله وما شو اسمه فعله بنا وبنقص معاشاتنا. وان شاء الله يعني هذا حالنا، وطلاب كندا يسلمون عليكم.